خلينا نشوف هذا الفيديو. السلام عليكم. ليش كسرته؟ ليش كسرته؟ لا، صدق القلوب شاليه. هي اقول لك القلوب شاليه. لا، ما صور، لا. قل اجت الوادم بلغتنا يكسرون بالقلوبات مالت. اي واحد يخرب ممتلكات الدولة، اي واحد يخرب الاشياء اللي قاعد تسويها الدولة، راح يكون هذا مصيره اذا لزم او نعرف معلومات عنه. خلوها ببالكم، هاي نقطة راس سطر. يشلع اشجار، يكسر اشجار، يكسر قلوبات، يبوق قلوبات. وانا اتذكر المكان اللي كنت اني ازرع اشجار بيه، يشتكون من شغله دائما، انه هم يخلون تيوله، يخلون قلوبات بالتيوله.